راشد، وانا جايب الحلويات، المن جاي؟ المن جاي؟ المن جاي؟ المن جاي؟ المن جاي؟ المن جاي؟ راشد، صدق انت؟ لطب جو جوهر. شطب جو، ما طب البيت بعد، ما طب البيت. المن وين المن جايب؟ خير قال لي انا راح انجح وهسه قال شهادة، شلون يعني راشد؟ شنو صدق انت ماشي؟ هذا كبر بالشباك. صدق تحكي انت لا كذب. ولك شنو انا اجيبه؟ قلت لي جيب لي بيض سليق، جبت بيض سليق. قلت لي ما يشتغل دماغي، جبت لك هذا العسل. شنو تعال ليش ساد الباب؟ ليش ساد الباب؟ ليش ساد الباب؟ قال هذا العسل المشراب اللي بالتلفزيون هم جبته لك؟ بيض سليق جبت لك، شنو انا اجيب لك؟ اكل صينيين؟ ولك الصينيين ياكلون كلها بزازين وشلاب. انت شنو اجيب لك؟ تحكي صدق انت شنو تقدر تجيب لي؟ افتح الباب، افتح الباب، افتح الباب وعسل. صدق انت تحكي لا كذب ولا؟ افتح الباب. ولك دشداشه ما شاريني، ولك دشداشه ما راح اشوف كلام الاكذبه من وراكم الناس كلها تشتغل. دشداشه ما شاريني، ولك دشداشه ما راح اشوف كلام الاكذبه من وراكم الناس كلها تشتغل. المن رايته؟ الناس اللي الك.